قبل ما نشرح الوظائف اللي بتعرضها لنا الشاشه التاتش اللي ممكن من خلالها نختار وظيفه معينه المكنه تعملها لنا. في عندنا كام زرار هنا شمال الشاشه التاتش. الوظائف بتاعتها ان تنقلني ما بين الاوبشنات بتاعت المكنه. يعني المكنه دي بتشتغل اوبشن تصوير وطباعه وسكانر وفاكس، هنلاقي زرار للتصوير وزرار للبرينتر مثلا وزرار للسكانر. هنا مفيش فاكس مثلا، زرار الفاكس مثلا بيبقى هنا. وبيبقى في زرار تاني بينقل لي للاوبشن ان انا بخزن ورقه على المكنه، بحتفظ بمستندات على المكنه، اللي هو المخزن بتاع الورق على المكنه اللي هو بيبقى ده معايا. ما علينا من دول دلوقتي، هنيجي لهم، بس ايه قلنا عشان نشرح البانل كله معانا بالمره. تمام. طبعا المكنه لو سبتها اكتر من دقيقتين او على حسب التوقيت اللي انا محدده للمكنه ان هي تعمل عنده ستاند باي، بتعمل عمليه ستاند باي زي ما احنا شايفين ان هي الشاشه بتختفي معانا. تمام. وبتقلل درجه حراره السخان وبتعمل شويه اجراءات تانية مع المكنه وبتنور لي الزرار. تمام. معنى ذلك ان المكنه في حاله ستاند باي لو دوست عليه تمام هترجع المكنه تاني معانا. نيجي للشاشه التاتش ونشرح الوظائف اللي فيها. ركز بقى مع الشاشه. هنا الشاشه عندنا هنا بتعرض لي مجموعه وظائف هناخدها مع بعض واحده واحده. تمام. هنا الصف اللي جنب بعضه ده خاص باختيار الدرج. يعني احنا عندنا 4 ادراج في المكنه دي مثلا وباي باس. الدرج الاول اهو، الدرج الثاني اهو، الدرج الثالث اهو، الدرج الرابع اهو، والباي باس اهو. ايه اللي مكتوب على كل درج عندنا؟ المقاس بتاع الدرج. تمام. مقاس الورق اللي في الدرج، وهل محطوط بشكل طولي او محطوط بشكل عرضي. هنا الدرج الاول مقاسه A4، الحرف اللي مكتوب عندنا تحت ده A4. طيب محطوط بشكل طولي ولا بشكل عرضي؟ في ورقه مرسومه هنا في نفس المربع بتحدد لي الورقه محطوطه بشكل طولي ولا بشكل عرضي. قرب شويه كده سنه. تمام. دي الشكل بتاع الورقه اهو الصغير ده. تمام. محدد لي اذا كان الورقه طولي ولا عرضي. يعني اول درج معانا A4 المقاس، طريقه حط الورقه ان هي محطوطه بالعرض. تمام. الدرج الثاني A4 برضو، بس الورقه شايفين شكل الورقه مختلف، هنا طولي. تمام. يبقى هنا الصف بتاع الادراج بتاعنا الاول الثاني الثالث الرابع الباي باس موجود هنا عشان لو انا عايز اسحب الورق من الدرج الاول اختار الدرج الاول، لو عايز من الدرج الثاني اختار الدرج الثاني، من الدرج الثالث هاجي اختاره. في هنا حاجه مميزه اللي هي ان الدرج ده ما فيهوش ورق. طب انا عرفت منين؟ هنا شايفين العلامه اللي فوق الاي 4 واللي جنب الورقه اللي لسه شارحينها. هنا اللي بيقول لك الدرج فيه ورق ولا لا، ومستوى الورق جوه الدرج قد ايه. تمام. طبعا هنا المستوى في الدرج الثاني والدرج الاول مفيش، يعني في اقل المستويات عامل لي شرطه واحده. كل ما مستوى الورق زاد كل ما عدد الشرط دي زادت عشان يديني قيمه الورق اللي في الدرج قد ايه. تمام. لو الدرج بقى ما فيهوش ورق خالص بيجيب لك العلامه دي. تمام. اللي هي العلامه الحمراء دي ان وسهم لتحت ان ما فيش ورق في الدرج، حط ورق في الدرج. وطبعا لو انا اخترت الدرج ده بقى المكنه عندي دلوقتي علامه الريدي راحت والزرار بتاع التصوير نور احمر معايا، لان غير ما يعني خلاص هو بيقول لك مش مسموح انك انت تصور في الوضعيه دي. تمام. لان كده لو صورت مفيش حاجه تطلع معايا يعني. انما لو رجعت اهو مثلا للدرج الاول تاني هلاقي كلمه ريدي رجعت معايا. تمام. والمكنه جاهزه ان هي تصور. تمام. خلصنا القصه بتاعت الادراج. عدا حاجه واحده بس، ان اول اختياره هنا في السطر بتاع الادراج هو خاص بالاوتوماتيك. بمعنى يعني لو انا حاطط الورقه من الفيدر او حاططها على الاسكانر فوق وهصورها، في حساسات بتلقط مقاس الورقه اللي محطوط ايه. تمام. بناء عليه لو انت سايبها على وضعيه الاوتوماتيك وصورت، هو المكنه بتشوف المقاس اللي محطوط اللي انت بتصورها ايه وبتختار الدرج اللي فيه نفس المقاس. تمام. في حاجه تانية لازم اراعيها في حاله ان انا بصور وعندي درج بالطول ودرج بالعرض. لو انا اخترت الدرج مثلا العرض، لو اخترت الدرج اللي بالعرض يبقى انا ملزم احط الورقه هنا على الاسكانر. تمام. بالمنظر العرضي. لو حطيتها بالطولي ايه اللي هيحصل؟ الجزء ده بتاع الورقه بس اللي هيصور وهتلاقي الورقه طالعه ناقصه. تمام. فانا طالما اخترت درج يبقى انا ملزم احط الورق بنفس الطريقه اللي محطوط فيها في الدرج. لو محطوط بشكل طولي هحطه بشكل طولي، لو محطوط بشكل عرضي هحطه بشكل عرضي. تمام. انما انا لو مش ما حطيتش لو ما اخترتش الدرج وسايب الاختيار على الاوتوماتيك هحطها باي منظر انا عايزه. هي المكنه هتلقط الورقه محطوطه ازاي بانهي شكل وهتختار الدرج الخاص بيه. تمام. يبقى خلصنا اول حاجه من القصه بتاعت الادراج. تمام. هنخش السطر اللي بعد منه، السطر اللي تحتيه. السطر ده خاص بعمليه المقاسات الثابته بالنسبه للتكبير والتصغير. ازاي؟ يعني
انا دلوقتي اول اختيار في السطر مكتوب عليه فول سايز، بمعنى الحجم الاساسي معايا، تمام، اللي هو زي حجم الورقه ما هي متصوره هتطلع لي نفس المقاس هنا نفس المقاس هنا، ولا هيعمل تكبير ولا هيعمل تصغير، والنسبه بتاعتي هنا بتبقى 100%. طالما النسبه دي 100% يبقى المكنه ولا هتكبر ولا هتصغر، هتصور الحاجه بنفس الامر الواقع بتاعها. طلعت عن ال 100% يبقى انا كده بكبر، نزلت عن ال 100% يبقى انا كده بصغر. تمام. يبقى قلنا اول اختيار هنا الفول سايز، معناه وهو ده اللي بيبقى الاساسي معايا اول ما افتح المكنه عموما، يبقى معناه ان المكنه هتصور الحاجه دي بنفس مقاسها اللي موجود في الورقه. طيب الزرار اللي بعد منه مكتوب عليه اوتو ريديوس انلارج، بمعنى لو انا الورقه دي اصغر من حجم مثلا الاي 4، تمام، اي 5 كده، حاطط الورقه بحجم مثلا الاي 5 كده، وعايز اكبرها للاي 4، ومش عارف النسبه التكبير من الاي 4 للاي 5 كام في الميه بالظبط، تمام، هدوس على الاوتو ريديوس انلارج، اللي هو عمليه التكبير والتصغير اوتوماتيك. بيعتمد على ايه؟ ان هو انت مختار درج وحاطط ورقه في مقاس، بياخد المقاس اللي محطوط فوق يكبره على مقاس الورقه اللي في الدرج، من غير ولا تختار ارقام ولا اي حاجه. بس الاوبشن ده عشان يبقى شغال صح معانا لازم الحساسات اللي شرحناها قبل كده في الفيديو بتاع الاسكانر، الحساسات دي لازم تبقى نظيفه، لان هي اللي بتحدد لي المقاس بتاع فوق. لو الحساسات دي مش نظيفه مش شغاله معايا، طبعا هختار الاختيار ده ولا هيسال فيا، وممكن يقول لي هو مش فاهم مقاس الورقه فوق ايه ومش هينفع تصور، تمام، او لو صور معايا يديني نسبه تكبير او تصغير غلط. طيب يبقى عرفنا الفول سايز وعرفنا الاوتو ريديوس انلارج، تمام. في عندنا الاختيار اللي بعد منه، دي نسبه ثابته لو انا عايز اكبر من الاي 3 للاي 4، تمام. قرب عليها اكتر عشان يشوفوا السهم، تمام اهي.